سلام شيرات، كي راكم؟ لاباس؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا في صحة جيدة مع هذا البرد، والله يجعلها امطار تاع غيث، الله يجعل هذا الغيث تاع رحمه ان شاء الله ونفع الارض. جبتكم اليوم وصفه شابه وسهلة وخفيفة واقتصادية بمعنى الكلمة. كاين هاد العلب تاع بيمو بنيون، هذا راه يتباع في المحلات، يتباع 35 mille حتى 40 mille en gros، مخدوم بال gaufrette وبنته شابه بزاف. انا جاتني فكرة وليت نزين به الصحون تاعي كي يجوني الضياف، نزيد منه حبات هكا باش يزوقوا لك الطبسي، وبنين بنين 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 لدرجة لا توصف. نسحقوا باش نزينوه غير واش يكون متوفر عندك في الدار: لمع ذهبي، زهور، عندك لوز، قرقاع، الورق الذهبي ديك la feuille d'or. المهم الحاجة اللي متوفرة عندك راح تجيك للتزيين. وش بابا هو glacé، فيه glaçage تاع الشيكولا، ما خصو والو. اسهل بنيون ممكن تحضريه في حياتك. ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم الفكرة تاع هذا البنيون، وشوفوا كيفاش يجي في الحطه ويجي شباب ويعمر لك الطابله ويطبع الطابله. ان شاء الله يا ربي تعجبكم الوصفة، واللي عجبتها الوصفة تخلي لنا تعليق و j'aime، ومع تحيات لوتيس الهمه والشان. ما تنسوناش الشيرات من الدعم، ومع السلامة في فيديو اخر.